السلام عليكم. معكم جزء جديد من لا série de spectroscopie infrarouge. اليوم غادي نهضروا على le degré d'insaturation bien le nombre d'insaturation. مهم بزاف نعرفوا هاد لو تيرم ملي كيكون عندنا واحد لو سبيكتر انفراروج اناليزي وكتكون عندنا فقط الاسم ديال لو كومبوزي، يعني فقط لا فورمول شيميك، ما كتكونش عندنا لا فورمول ديفلوبي. نبداو شنو هو لو degré d'insaturation. عطيتكم هنايا واحد لا ديفينيسيون سامبل ديال هاد لو تيرم. شنو هي لانساتوراسيون ديال واحد لا موليكول؟ لانساتوراسيون كتعني الوجود ليكزيستونس ديال واحد لي ليزون مولتيبل. هاد لي ليزون مولتيبل يعني كو سوا دي ليزون دوبل اولا دي ليزون تريبل. لانساتوراسيون اوسي شنو هي الوجود ديال واحد لو سيكل، اولا لانساتوراسيون كتكون هي ليكزيستونس اولا الوجود ديال دي ليزون دوبل تريبل مع ان سيكل. ملي كيكونوا هاد لي زانساتوراسيون يعني لي ليزون مولتيبل اولا لي سيكل كنسموهم دي زانساتوراسيون، ملي كيكونوا كاينين في هذاك لو كومبوزي كنسميو سي ان كومبوزي شيميك انساتوري. وبالنسبه لي كومبوزي اللي ما كيكونوش فيهم هاد لي زانساتوراسيون كنسموهم دي كومبوزي شيميك ساتوري. دابا السؤال كيفاش غادي نحسب انا ولا كيفاش غادي نعرف هاد لو دوغري دانساتوراسيون؟ سهلة، فقط عندنا هاد لا فورمول كي سامبل بلا ما ندخلو في لو ديتاي كيفاش لقينا هاد لا فورمول، يعني فقط ممكن نستعملوها ديريكتومون. نشوفو كل فاكتور في هاد لا فورمول اشنو كيعني. سي هو لو نومبر ديال لي كربون في هاديك لا فورمول شيميك ديال لو كومبوزي، افيك ان هو لو نومبر دازوت، H هو لو نومبر دي هيدروجين، و X هو لو نومبر دي زالوجين. لي زالوجين كيف ما كنعرفو هما الفليور، الكلور، البروم اي اليود. غادي نعطيكم دابا دي زيكزامبل كيفاش نحسبوا لو دي اي. عندنا هنايا واحد جوج ثلاثة ربعة 4 اكزامبل. عطيتكم هنا لو نون افيك لا فورمول ديفلوبي باش نفهمو مزيان. الوغ نحسبوا بور لو بروميير اكزامبل لو بنتان نحسبوا لو دوغري دانساتوراسيون. عندنا 5 كربون، با دازوت، 12 هيدروجين وما عندناش لي زالوجين. الا حسبنا غادي يكون لو نومبر اولا لو دوغري دانساتوراسيون هو زيرو، صفر، بمعنى با دانساتوراسيون، ما عندناش دي ليزون ميتوبل وما عندناش ان سيكل. دوزو لو دوزيام اكزامبل. الا حسبنا غادي نلقاو لو دوغري دانساتوراسيون 1. الا شفنا في لا فورمول ديفلوبي شنو عندنا اون دوبل ليزون، يعني لا بريزونس ديال واحد لو دوبل، لا دوبل ليزون في ان كومبوزي كيعني واحد لو دوغري دانساتوراسيون كيساوي واحد. بالنسبه لو تروازيام اكزامبل حسبنا لو دوغري دانساتوراسيون عطانا 2، يعني لا بريزونس ديال تريبل ليزون كتعني ان دوغري دانساتوراسيون جوج. Le dernier exemple, c'est un composé cyclique. حسبنا le degré d'insaturation عطانا 1. بمعنى ملي تكون عندنا un cycle le degré d'insaturation تكون 1. يعني نعاود نراجع معكم، من ما كتكونوش الانساتوراسيون لو دوغري دانساتوراسيون كيكون صفر. ملي كتكون عندنا مثلا دوبليزون وحده كتعني لو دوغري دانساتوراسيون واحد. ملي كيكون عندنا تريبليزون وحده كيعني لو دوغري دانساتوراسيون كيساوي 2. ملي كيكون عندنا ان سيكل ان سول سيكل يعني لو دوغري دانساتوراسيون هو واحد. غندوزو لواحد القضيه اخرى اللي هي مهمه، اللي هو ليفي اديتيف ديال لو دوغري دانساتوراسيون. بمعنى واش هاد الا كانوا عندنا مثلا بزاف ديال لي ليزون دوبل اولا بزاف ديال لي ليزون تريبل، واش هاد لو دوغري دانساتوراسيون عنده ان ليفي اديتيف، واش نقدروا نزيدوا مثلا واحد زائد واحد جوج زائد جوج. نشوفوا هاد لي زيكزامبل. لو بروميير اكزامبل عندنا فيه دو دوبليزون كيف ما شفنا في لي زيكزامبل اللي قبل، فان لو دوغري دانساتوراسيون بالنسبه دوبليزون وحده هو واحد. يعني الا تبعنا هاد القاعده فغادي نعرفوا بان لو دوغري دانساتوراسيون بالنسبه لهاد لو كومبوزي جوج. ولكن اجي نحسبوا بلا فورمول اللي شفنا قبل باش نتاكدوا. بالفعل الا حسبنا لو دوغري دانساتوراسيون من لا فورمول شيميك هنايا غادي نلقاو جوج، بمعنى لو دوغري دانساتوراسيون الاولى ديال دوبليزون الاولى كيساوي واحد والثانيه كيساوي واحد. الا جمعناهم كيعطينا جوج. لو دوزيام كيف اشنو شفنا هنا بان
2 doubles liaisons كيعطيونا un degré d'insaturation 2 وun seul une seule triple liaison كتعطينا un degré d'insaturation كيساوي 2 بمعنى إلا حسبنا 2 زائد 1 زائد 1 كيعطينا 4 أجي نتأكدو منها بلا فورمول باردون تأكدنا بلا فورمول يعني عطاتنا 4 بالفعل دو double liaison avec une seule triple liaison عطاونا 4 بالنسبة هنا كيف ما شفنا قبل ان سيكل كيعطينا دوغري دانساتوراسيون كتساوي 1 و دوبل ليزون كتعطينا دوغري دانساتوراسيون كتساوي 1 إلا حسبنا ان سيكل اللي هو كيعطينا 1 زائد 3 ديال لي دوبل ليزون بمعنى 4 أجي نشوفو الحساب بالفعل يعني إلا طبقنا لا فورمول عطاتنا 4 علاش لحقاش عندنا 3 دوبل ليزون et un seul cycle. هاد لو تيرم ديال الدوغري دانساتوراسيون مهم بزاف نعرفو كيفاش نحسبوه باش يسهل علينا لاناليز ديال ان سبيكتر انفراروج. في لا فيديو بروشين غادي نشوفوها كاملين كامله دي زيكزامبل اولا دي زيكزارسيس اللي كتجمع كاع داكشي اللي شفنا من لا فيديو الاولى ديال سبيكتروسكوبي انفراروج حتى لهاد لا فيديو. يلا نشوفكم في لا فيديو الجايه ان شاء الله.